دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الصحيحه؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم معنا في وصفه جديده وشهيوه جديده من شهيواتنا ام نمنم. اليوم اختاريت باش نبارطاجي معكم وصفه ديال البيتزا بات ديالها تشيزي كراست، يعني في الجناب ديالها كيكون لو فروماج، كتجي فريمون ام نمنم. دونك على بركه الله نبداو الوصفه ديالنا. بالنسبه للوصفه ديالنا عندي هنايا 3 الكيسان ديال الطحين الفورس الابيض، عندي هنايا معلقه كبيره ديال الخميره الفوريه، خميره حبيبات، عندي نص معلقه صغيره ديال البزار، عندنا محتاجين معلقه كبيره ديال سنيده، عندنا هنايا معلقه صغيره ديال الملحه، عندنا معلقه ديال الزعتر حتى هي باش كنسمو بها العجين ديالنا، وعندي هنايا 3 المعالق كبار ديال الحليب بودره. دونك المرحله الاولى كنجيبو عندي هنايا 3 الكيسان ديال الماء، هادشي كامل غادي نخلطو غير في الاول غير بالفوي على هاد الشكل هذا، غير بالضرب. كنضيف الماء دافي، الماء دافي كنضيفو مره واحده على هذا الشكل. كتجي في الاول اون بات اللي هي جاريه بزاف، شي نحركها عاد نوريكم بحال اش كتجي. دونك هيا انا هنايا ملي نخلطها بالضراب كتجيني العجينه على هذا الشكل هذا. في الاول كتكون جاريه بحال هكا. مازال غادي نكملوها لاباط ديالنا هنا مازال ما سالاتش، غادي نخليها ندير لها الفيلم اليمونطير ونخليها ربع ساعه. كتبان لي ناضو فيها بحال بويقات يعني خمرات، عاد غادي نكملوها مازال. دونك هنا كما قلت لكم هي العجينه ديالنا منين كتنفخ كتولي على هذا الشكل هذا. الشي راه كدير واحد البويقات يعني راها خمرات. عندي هنايا مازال 2 الكيسان ديال الطحين ديال الفينو و2 كيسان ديال الطحين الفورس، كنضيفهم للخليط وكنديرهم يتعجنوا واحد شويه في العجانه، وكنخليوها ترتاح واحد 10 دقائق وندوزو باش نخدموا بها. دونك صافي هنا العجينه ديالنا انا شديتها شكلتها على شكل كره. عندي الغرض باش ندير بها بيتزا كبيره ماشي فرديه. عندي هنايا الطحين ديال الفينو ديال القمح هو اللي كنرش هنايا نيت فوق سطح العمل وفوق منها شويه، وكنبدا نخدمها بالدلاك باش نحاولوا ان حنا نجيبوا الفورمه ديالها دائره. يعني كنكون كنخدم وكل مره كندير ربع دائره على هذا الشكل هذا، ربع حركه يعني باش كترجع كتاخذ ليا لا فورم ديال الدائره. عاوتاني هكا وكنستمر. انا غادي نكملها بحال هكا ونتلاقاو باش نكملوا مازال. دونك صافي هنايا ملي كنطلق على هذا الشكل هذا دائري كنجيب هذه ديال خاصه بالبيتزا كنتقبو بها لاباط، وكنبدا كندوز بحال هكا باش كنتقب لاباط ديالي كامله على هذا الشكل. بحال هكا حتى كنساليها وغادي نحولها للاطا ديالنا. دونك هنا من بعد ما حولت العجينه ديالي للاطا، المهم حيت سمحوا لي ما وريتكمش بحالاش، هو الطريقه سهله. كنرشوا شويه ديال الطحين الفينو فوق العجينه ديالنا وكنجيبوا الدلاك كنلويوها بحال غادي نبغيو نروليوها وكنعاودوا نحطوها فوق اللاطا ديالنا كنسرحوها. مي ضروري نديروا الطحين باش ما تلصقش لينا على الدلاك. عندي هنايا فرماج موتزاريلا قطعته على هذا الشكل هذا طولي، فانا كنستفو على الجوانب هنا كاملين ديال العجينه ديالها. نديرو من هاد الجهه هادي باش تشوفوا شي كيجي بحال هكا. كنبقى غاديه كنستفو على الجوانب كاملين ديال لاباط حتى كنساليهم كاملين هكا، كنساليها كامله صافي. وهنا كنبقى كنجي كنطوي بحال هاد البلاصه هادي اللي فيها الفرماج كنطويها وكنثبتها هنايا بالصباع ديالي على هاد الشكل هذا كيبان لكم صافي. وانا غاديه هاد لاباط هادي ديال البيتزا راها كتجي ممتازه، وماشي غير البيتزا كبيره البيتزا جماعيه، حتى البيتزات الفرديه تقدروا تخدموها وكطيبوها نص طيبه، يعني تبقى بيضه ما كتحمرش، وكديروها في الفريغو في المجمد
تحتفظوا بها وقت ما بغيتوها كتعاودوا تجبدوها وتخدموا بها عاوتاني. دونك انا هنايا من بعد كنحاول انني نثبتهم. سمحوا لي غنجيب واحد الفرشيطه باش نثبت هاد الجوانب. دونك صافي هنا كنجيب واحد الفرشيطه وكنبقى كنورك باش هاد العجينه هادي كتلصق ليا مزيان وما كتحلش ليا في الطياب ديالها. دونك غادي نكملها هكا كامله وعاد نكملوا البقيه ديال الوصفه ديالنا. دونك صافي هنايا من بعد ما كنكون ثبت الجوانب ديالي، عندي هنايا شويه ديال زيت البلديه، زيت الزيتون، وضفت ليها معلقه ديال الهريسه. هذه كتبقى اختياريه اللي كيبغي. بالنسبه لي كيبغي لاباط انها تجي شويه باط حاره بحال اللي كناكلو في المحلات. سينو تقدروا تكتفيو انكم ديروا غير زيت البلديه بوحدها. كنجيبها على هذا الشكل هذا وكنبقى كندهن بها لاباط ديالي كامله. هذه كتعطي واحد المذاق زوين العجينه ديالنا. وكاين اللي كيبغي مازال يزيد فيها شويه ديال الزعتر، شويه ديال الثومه غبره، فهي كتبقى مساله اختياريه كل واحد باش كيبغي ينسم. كندهن حتى الجوانب حتى هما. انا غادي نستمر على هذه العمليه بحال هكا كلها، وغادي ندخل لاباط طيب في الفران مسخن من قبل، يعني حراره متوسطه، ما يكونش سخون بزاف. وغادي نخليها طيب غير نص طيبه، يعني ما تحمرش، تبقى بيضه، وعاد ندوزو باش نعمروها بلا فاص ديالنا. دونك هنا نتوما كما كتشوفوا البيتزا ديالنا راها طايبه غير نص طيبه، ماشي هذا كيبقى. خصنا نخليوها بيضه على هذا الشكل هذا. دونك عندي هنايا صوص طوماط. انا كنشري صوص طوماط العاديه اللي كتباع في المحلات، وكندير لها شويه د البزار، الملحه، ورق سيدنا موسى كنسمها، الثومه غبره، هي اللي غندير لهنا البيتزا ديالي على هذا الشكل. كندهن كلشي، كنحاول نطاليها كامله فوق لاباط. نزيدو هكا. دونك هنا عندي فرماج موتزاريلا، كنجيبو هو الاول كنرشوه على الاخر. كنديرو فرماج موتزاريلا هو الاول حيت هو اللي كيعطينا داك التعليكه ديال البيتزا. يعني ملي كنجبدو كيبان لنا ديك لا بيتزا كيتجر منها الفرماج، فضروري هو اللي كنديرو في الاول مزيان. كنحاولوا نديروه في الجوانب بحال هكا. ساليو الكميه كامله اللي عندنا. عندي هنايا شويه ديال لي شامبينيون. هادو لي شامبينيون طريين، صوطيتهم في شويه ديال الزيت مع الملحه والبزار، حتى هما كندير منهم شي شويه. احسن يكونوا طريين، الا ما متوفرينش نديرو ديال العلبه، ولكن الا كان طري كيعطي مذاق احسن. دونك كنديرو غير شويه بحال هكا. عندي هنايا بصله بيضاء شديتها راها خضراء، كنقطعوها هكا رونديلات، وحتى هي كنبقاو كنستفوا الدوائر ديالها في البيتزا ديالنا. المهم حيت هذه كتجي بحال ديال المحلات، راه كتشوفوها راه ما كتكونش البصله طايبه. واللي ما كيبغيهاش على هذا الشكل هذا يقدر يصوتيها. دونك حنا هنايا كنستفوا في نفس الوقت كنحاولوا نعطيو حتى الديكور للبيتزا ديالنا. عندي هنايا كذلك فلفله الوان. هنا عندي فلفله صفراء حمراء وخضراء، حتى هي ما طايباش، قطعتها دوائر، حتى هي غادي نحطها على هذا الشكل هذا. ونجيبو وحده خضراء حتى هي من هنا. كما رديتو البال هذه كفيته، شديتها كورتها. بما ان لاباط ديالنا ما طايباش غير كنكوروها، كنديروا لها العطريه وكنديروها هكا على شكل كويرات، حتى هي كنحطوها في لابيتزا ديالنا. راه مازال غادي طيب في الفران، يعني بلا ما نطيبوها. الغرض عندنا هو هكا. دونك انا غادي نستمر هكا ساليها. دونك هنايا شويه ديال الزيتون كحل حتى هو للتزيين، كنحاولوا ان حنا نديروه في نفس الوقت نحافظوا ديما على الديكور ديال البيتزا ديالنا. كتجي بحال هكا، نديروه كامل في البيتزا. بيان سور الحشوه راه كتبقى اختياريه، اللي ما كيبغيش كفته يقدر يدير الطون ولا الدجاج ولا لا داند. المهم اللي داكشي اللي كيبغي الواحد هو اللي يدير في الحشوه ديال البيتزا ديالو. وعندي هنايا فرماج احمر، واخر حاجه كنضيف. ثقوا بيا هاد البيتزا راه كتجي رائعه، وحتى لاباط ديالها ما غاديش تندموا عليها، شي حاجه اللي فريمون ومنامنه.
اخر حاجه اللي كنزيد عندي هنا شويه ديال الحبق بازيليك، كندير واحد الرشيشه. فاحنا عارفين بلي الحبق كيتماشى بزاف مع البيتزا على هذا الشكل. وشويه ديال الزعتر حتى هي نحاولوا نرشوها من الفوق على هذا الشكل هذا. وبيان سور اللي كيبغي مازال الفرماج كتر فيقدر يزيد اكثر من هذا الشيء اللي درت انا اكتفيت بهذا القدر. دابا غادي ندخلها للفران طيب، منين توجد نوريها لكم بحال جات. دونك صافي البيتزا ديالنا من بعد ما طات كتجي على هذا الشكل هذا، راه فريمون كتجي زوينه. بغيتكم تجربوها وكما ديما تصيفطوا لي لي فوتو ديال التجارب ديالكم ديال لي غوسيت اللي تقاسمنا انصومبل. دونك هانتوما كما كتشوفوا راه كيجي فيها فريمون داك لو فروماج هنايا معلك بحال ديال المحلات، يجي على هذا الشكل هذا شفتي. دونك بصحه وراحه فطوركم، ولا لا غوسيت المقبله ان شاء الله.